ما عندنا على حول اي موضوع. ما ادري. سمع ولدي. رجلي مات يمه. شنو؟ رجلي مات. ايش بيها رجلي؟ مو رجلي. رجلي مات، رجلي ابو بيتي. اقول لك هي ايش تقصد ابونا يعني؟ يعني يما تقصدين ابونا؟ اي يمه. خبا دقيقة دقيقة، هل شو قبل لا اطير راح اطير. انا قتلت روحك يما على كيفك. طفني برد يمه. يمه لك يمه، يمه ابوسك من عندك يمه. يمه يما تقعد اخذي راحتك، يما تقعدي. يما اقرا يما اقرا. خلص الشحن مالته يمكن. تك تك تك. يما جينا نواسيكم. هاي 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 حبيبتي. تشك تشك. اي باب. يا جماعة جيت ابشركم. ابوكم عدل ما بيجي وهسه راح يجي. يما يا بلادك. المريخ اروح، المريخ اروح. عمو باعتبارك انت مسافر برا باوروبا. ايه. شجر التنور من تنوره؟ اثنينهم نار كبرى. يما تشوي. الله اكبر مو مرة تحرق حرق، الله اكبر مو مرة تحرق حرق، الله اكبر مو مرة تحرق حرق. هات واضح وين رايح؟ سوق الغزل. شو اسوي؟ عندي teacher ابدل نغماته. شو اسوي؟ بس بس ميو. مو بعد ما يبيض. والله ذكي. فوق ما اريد ما صلحته، خديوك احسن من البزازين يا عتوي. حبيبي اريد احكي وياك. كني قولي شو تريدين اذا كمد لك الحرية؟ شنو رايك بالحب؟ الحب؟ انا قديش هسه؟ الله ولا بما يبارك، بس ما ترتديني شو رجل الشرب. قديش يمكن الحب شوية بيثقب شو دي خرماي. ورايح؟ راح اخذ صوره، اريد اطلع جنسية لامي. وين امك؟ ها يا امي. ما تحتاج صوره، الطشها على الجنسية وتمشي. وتخلص من السيطرة. طبعا. صدق. يلا يما مشينا. يلا مشينا يما. شوفي يا نسينا تلقيح. وين هذا الطفل؟ هياني يما. شوفي يما وهسه ذكرت انت امي. انا سامع اطفال خدج، بس امهات خدج ما سامع. يما هاي مرتي اريدك تعلميها شلون تخبز. يابا ما علمناها تطبخ شبكته. شخاور تريد خبز. إيه؟ جيبين الطحينات خليهن مليحات وشوية خمره ومية وتعجنين تدفنهن يختمرن وتطلين. خايف قامت تخبز من هسه. انا نونو، انا من غيري انا البيت تلعب. انا شخاور، انا خلنا الحقها، انا سبقت علي انا. عيني ابو الغاز جيب لي قنينه متروسه واطلع لك القنينه الفارغة. تسلمين حاضرين حجية. هاي القنينه، هاي قنينه تتحرك، مليانة غاز، ايش عجب فرغتوها. هاي شنو؟ هاي خذينا الفارغة. تسلمين. يلا خذها همزين راوسناها بقنينه متروسه. قلت لامي لقيت وحده حلوة، قالت يما نخبطها، قالت شو سوينا؟ انت شدك شغل؟ انا مسؤول امن المنطقة، ماذا تفعل مع هذه البنية؟ مدلو وانت شعدك عم؟ لو اليوم اسويها رطينه. رطينه شنو؟ يعني كارت بالعشرة. يلا امشي قدامي. وين ماخذه؟ عافية خليها ببعض. لا تخافين بس اسلم نفسي وارجع لك. يلا. MCB رجعنا.